السلام عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، صحيحتكم بخير، كلكم هانيين مع وليداتكم، والله يصلح لكم الوليدات، والله يعطيكم ان شاء الله رزيق باش تكونوا معاهم، وان شاء الله الله يكمل بخير، والله يعطيكم الصحيحة، ونتمنى ان شاء الله دائما الصحة والسلامة وحسن الخاتمة. تحياتي خوتي فين ما كانوا المغاربة، تحياتي للمغاربة فين ما كانوا، داخل الوطن وخارج الوطن، وفين ما تصابوا سلامي الحار اليهم. اليوم عندي واحد البياسه يلاه بديتها، جاتني اخوتي الكحل، زهري جاني فيه الكحل، الشيطه فيها شي شوية المبره، ها هي جاتني فيها الكحل، صبرا كحلة وداكشي. هانتوما يلاه باقا خضرا تماما. اش غادي نديرو الاخوان؟ الشوف قلال ولكن صبروا، هذا هو العيش ديالنا، هذه هي الخبيزه ديالنا، اش بغينا نديرو لما تبعنا؟ الحمد لله عليها بعدا، الحمد لله والشكر لله على هذه النعمة، لان هاد الخياطة حتى هي راه نعمه وتعلمناها، وخا شوية في هاد الاخير تتشي قاصحة شوية مع الشوك ومع هادي، حمدنا بها الله. كاينين والله العظيم الا كاينين، حنا راه مازال عطانا الله الصنعة، تعلمناها في الصغر، في ايام الدراسة في العطلة كنا تنشدو العطلة وتن ديك 15 يوم بحال دابا، دوكا تيديروا 8 ايام 15 يوم، وديك الاخرة ديال الصيف هي فاش تعلمت هاد الصنعة هادي. سبحان الله العظيم الرزق. وتانا نيت جاتني مواتياني، سبحانك يا عظيم، ما عنديش عليها فين، لان انا حنت مريض، عندي هاد الاعاقة واتاتني القعدة وطحن الباكيط. نضحكوا معاكم غير شوية بعدا، شحال هادي ما خرجنا عندكم. ها انتم الاخوان جاني اليوم تكشيطه كحلة، غنصبر معاها، شوف انا ونبقى غادي معاها بشوية بشوية حتى نكملها، لان الكحل الشوف قليل صعيب شوية، صعيب بزاف. نتمناو ان شاء الله الله يسر الامور. راه كاينين كي قلت لكم الاخوان، راه كاينين صحاح وهي قاعدين مساكن، ما عندهمش، ما عنده لا صنعه لا والو لا هادي، القضية عنده تتكون صعيبة. اش بغا يدير؟ ما عنده ما يدير، يمشي مسكين شي حاجة يضرب داكشي الثقيل بحال البني بحال الحفير بحال، ايوا سبحان كله فين كتب ليه الله الرزق، ولا عنده شي حرفه يتهلا فيها. اللي قالوا الجدود، قال لك صنعة اليدين تفني مال الجدين، واخا يكون عندك اللي بغا يكون يتقالى، ولكن الصنعة كتبقى في الصباح. تبارك الله. شوف هاد الاقوال اللي قالوا الناس الاولين راه ما كذبوش. حنا تنشوفو دابا، حنا انا تقريبا هادي قريت كاع ما شحال داكشي اللي قريت قليل، ولكن 30 سنة هادي ولا 32 سنة ديال الخياطة وانا تنخدم فيها. وهاد الخياطة شحال من واحد تيقول واعرة الخياطة، هي فعلا واعرة بواحد الحوايج، هاد الحوايج اللي باش واعرة بهم التعلام سهلة، الا درتي راسك فيها دغيا تتعلم، ولكن واعرة في واحد الحاجة، هاد الحوايج اخرين واعرة الكتف، هاد العنق، واعرة للظهر تيولي يضرك الظهر، والله يجينا ويجيكم الشوف مع قوة تتحقق، انت تتخيط وتتحقق الشوف ديالك تيقل، سبحان الله العظيم. ودابا هاد الكحل انا عندي معاه واحد الوقت، واحد التاريخ فاش كانت عندي ديك 26 25 30 سنة 28، والله العظيم الا كانوا شي صنايعيه كبار ديك الوقت تيعطيهم الكحل وما تيبغيش، تنقول علاش هذا ما تيبغيش هاد الكحل؟ هو قول لي ملي وصلت انا هاد المرحلة عاد فهمت. كنت نقول واه انا كنت نخدمو، انا تنقول لهم اللي ما بغاش الكحل يعطيه ليا نخدمو والله العظيم. وهاني وصلت عليه، هاني قلت لكم دابا هاد القصة ديال هاد الكحل كيفاش. ها هو جاني الكحل دابا، شفت هاد الكحل ما لقيتش عليه فين. انا الصراحة الله ما قدرتش نخدمو، ما نكذبش عليكم. الكحل تيغاغي العينين، واخا نضادر واخا اللي كان، هاد الكحل تيغاغي الانسان، بحال ديك تتشوف فيه هو تيجبد لك الشوف. وانا نتفكر ديك الايام ديال دوك الناس اللي كنت خدمت معاهم صنايعي، راه كاين اللي مات مسكين الله يرحمه الله، وكاين اللي باقي عفا عليه الله كاع ما بقاش تيخيط، صافي عيا قعد. وانا نتفكر دوك الناس تنقول شوف دوك الناس كي كانوا ديك الساعة تيشتكاو من الكحل. جات نوبتي انايا ديك الساعة، كنت باقي صغير تبارك الله وباقي بنادم فيه ما يخيط. كنت نخدمو بالليل وبالنهار، هاد الخطرة تنسهرو، عرفتي شنو تنسهرو اكثر في العواشر بحال العيد الكبير، عيد رمضان، وفي رمضان من البداية حتى الاخير ديال رمضان. دوكا واخا هكا الصنعة قلت، ما بقاتش كي كانت هادي ديال الليل، حيت خرجت هاد الماكينة. تبارك الله، غمض عينيك البس بياستك، البس جلابتك، غمض عينيك البس قفتان ديالك. السرعة ليد لا ليد تتطلب الوقت، غرزه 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 تتطلب الوقت. المهم حنا نوريكم هاد شوية بعدا واخا باش تفهموا القضية كي دايرة، وحمدنا الله بها. الذكرى ديال نوريكم واحد الحاجة دوكا، راه ها هي هادي هي المغزله ديال البريم. ديك الساعة عرفتي شحال عندي انا وحده فوق 34 سنة عندي مغزله بحال هادي. ودوكا الاغلبية الناس كي يديروا الماطر، دوك الماطر تيبرمون. بلاتي نوريكم واحد الموتور نوريه لكم شوفوه، نوريه لكم. هذا دابا هو اللي تيبربون به دابا، هذا تيبربون به. انت هادي دابا هادوك الحجرات تتشارجيهم من دوك ديال البيسيات، دوك الحجرات تنحيدوهم وتنلصقوهم وتنديرو هاد الموتور ديال شي ماكينة ديال سميتو ديال ماكينة ولا شي حاجة خاسرة ديال الطحين ديال القهوة ولا ديال العصيرات ولا، تنحيدو ليهم هادوك وتنخدموها. انت خدام ديالي. وسبحان الله العظيم انا عندي هذا، ولكن هادي ما نفرطش فيها. عندي انا ديما ديالي ديال واحد السيد، ولكن عندي انايا وحده في الدار 30 سنة و 32 سنة تقريبا هاد المغزله هاكا. راه دوكا ما بقاش، ما كان تندير واحد الخويات وما كاينير هضروا ما عندك فين. المهم تنوريكم سبحان الله العظيم هي هاد القصيه ديال هاد الكحل تاني، وهادي هي الصنعة. الحمد لله الصنعة زينة، والانسان كاين اللي دار منها وليدات، كاين اللي دار منها قرا منها وليداتو، كاين اللي تخرجوا منها، كاين اللي هي مع هادشي ديال الاعتراف ديال التقاعد ما كاينش، ماشي بحال شي خدمة دايرة. دوك هادشي عادي الحمد لله على كل حال. وتنسلم على الصناعية كاملين، وتنسلم على الاخوان صحابنا اللي كنعرف كلهم، وتنبلغ لهم السلام الحار كاع اللي تنعرف واللي ما عمرني شفتو ولا تنسلم عليه الا خرج في هذا الفيديو ولا شي حاجة، تنبلغ ليه السلام بزاف بزاف. لان الصنعة علاقتنا مع الناس لا عمر ليهم الدار، كاين اللي توفى الله يرحمهم، كاين اللي باقيين على قيد الحياة، كاين اللي عايش في كله فين عايش مفرق. تابع الخبيز ديالو بسم الله. ايوا هذا ما كان الاخوان، اليوم خرجنا هضرنا معكم قصرنا معكم، توحشتكم. واللي ما اللي ما داخلش عندي القناة يدخل، مرحبا به، يعمل اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلو الجديد، ومرحبا به والف الف مرحبا. واللي جا جديد جا عندنا، الف الف مرحبا، وتتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامة والعافية وطولة العمر، والله يرزقكم ان شاء الله ما نويتو في وليداتكم، والله يصلح لكم وليداتكم. ودابا على ما قرب نهاية السنة الدراسية، تنتمنوا للطلبة والتلاميذ والوليدات كلهم إن شاء الله النجاح في هذا آخر السنة إن شاء الله. راه قريبين الامتحانات وقريب داكشي، الله يسر لهم يا ربي، يا ربي تسهل عليهم. تنطلبوا الله تعالى الله يسهل عليهم ويحل لهم العقدة ويفقههم في الدراسة ديالهم وفي الامتحانات ديالهم، وينجحوا كلهم، بغينا لهم النجاح، يفرحوا بهم والديهم ويفرحوا مع الوالدين تاهما يفرحوا مع وليداتهم. وهذا ما كان، ونتمنى ان شاء الله هذا العيد الكبير تا هو يجي يلقانا بخير والقضية بخير والناس ناشطين وكل شيء عنده باش يقضي. هذا ما كان، ونتمنى ان شاء الله ديما ان شاء الله مغاربة الفوق الفوق. والف مبروك للمنتخب ديالنا، تا هو راه تاهل نهائي كاس افريقيا اقل من 17 سنه، تا هما راه ربحوا. نتمنى لهم ان شاء الله نهار الجمعة يربحوا الكاس ويجيبوه لينا باش نشوفوه. ايوا الحمد لله، وليداتنا غاديين هما هادوك، وان شاء الله راه المغرب راه فين ما مشاو المغاربة راه تيقضيو الغرض. هذا ما كان، وتحياتي لكم جميعا بدون استثناء، كاع المحبين ديالي السي عبد الجليل، وتانا تنحبكم. وتحياتي للعائلة ديالتي كلها الصغيرة والكبيرة، وخوتي وخواتاتي. الله يعاونكم والله يسر لكم والله يرزقنا ويرزقكم الصحة والسلامة وحسن الخاتمة، وإلى الملتقى بإذن الله تعالى إن شاء الله. السلام عليكم.